الطوبيسات والطاكسيات وخلات قصاريات وخلات السواق وبلاش الجامع هو اللي كينشر العدوى. وقولوا لهذوك اللي قال لك لا راه الجامع كينشروا فيه العدوى تاع كورونا. شوف شحال ديال البشرية كاين هنا. هذه جمعه قيصر اليوم 26 شهر 6 2020. حسبنا الله ونعم الوكيل.